هاي بسطية عباس ماركة، ساعات، محابس، انتيكات. هاي هنا تشوفون بالحديقة كل جمعة موجود، باع النحاسيات اللي عنده شيء حلوة. كل شيء بسعره من 5000 وانت صاعد. ابو عباس شلونك؟ شلون صحتك؟ بيش سعر هذا البايسكل؟ ها؟ 35. هنا هواي عنده بايسكلات. ابو عباس قد تليفونك عمو؟ 077 ايه 093 93 ايه 72 432. هذا بيش اشترى الرجال؟ اشترى 55. 55 بالعافية. الله يعافيك. شلونك؟ شلون صحتك؟ ليش هذا الشرشر؟ 5 نفرين. 5. هاي البنكات؟ بنكات على 18. هاي عمو بيش؟ 10. 10 ما شاء الله، لا وايد شغلات عنده. هاي الخوذ على 5000. كلش حلوة. أصدقائي سوق النهضة حالة حالة أي سوق، بيه غالي وبيه رخيص، كل شيء موجود. السلام عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ ايش قد سعره هذا؟ 30. 30. هذا 70. 70. 90. هذا بناتي؟ بناتي. وهذا بيش؟ 90. 90. وهذا؟ هذا 70. 70. 80. هذا ب 80. شوف هاي الثريات جد حلوة. هاي شو سعرها؟ الزواج ب 75. وذني؟ على 15. على 15. هاي بيش؟ هاي زوج 15. 15. هاي ايش قد سعرها؟ هاي حلوة هاي. هاي تك عندي بس. ايه؟ تك واحد ب 30. هاي مال الذبان مو؟ بيش عرضية؟ بيش هاي يا ولد؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ 500؟ 500. هاي مال الذبان. هاي على الشحن لو على الكهرباء هاي. شحن والله. على الكهرباء. كهرباء بس اكيد باتربان علاوي. شلونك؟ لا لا هاي على الكهرباء. تعال اشوفكم بسطية ابو ايوب، انتيكات مال سيارات واغراض. شلونك؟ شلون صحتك؟ حفظك الله. كل اغراض السيارات هاي الانتيكات القديمة موجودة. هذا داوود. الله يحفظك، الله يخليك. بيش ذني كبات؟ 125. 125. هذا الجك بيش؟ من الفوانيس القديمات. ايه وينهن؟ فوانيس قديمة. مال يا سيارة؟ مال الشوفر. بيش ذني؟ 51. 51. انا اشكرك. شلونك؟ شلون صحتك؟ ها بيش هاي الموردات؟ على 75,000. أرقى بسطية قرطاسية بسوق النهضة، شو تريدون موجود، دفاتر، أقلام، شغلات تعليمية. هاي كل هذا يكتب عليك مالتي كل احسن من ذيك. هاي انجليزية؟ والله استاذي انجليزية عشت ايدك. عندنا بصل، عندنا لون معي، عندنا بصل. الاحرف لين الاحرف. اعرف ما جايبي عرفته والله حجي ما ادري عندنا كرتون بالله. هاي القلاصات، هاي الشفافه سيت على 2 و2.5 وعقب 3. هاي النظارات على 1000 دينار. شلونك عم ابو علي؟ شلون صحتك؟ زين ايش قد اسعارهن؟ 120. هاي المرايب بيش؟ زين. هاي عمو. السلام عليكم. شلونك؟ بيش هاي عمو؟ 80. 80. هاي وردية نفس الشيء؟ نفس السعر. هاي بيش هاي عمو؟ هاي المستعملة 75 تعليق، هذا تعليق. هاي 75. 75. بعد تعليق. هاي 60. زين. هاي البيبان عمو. هاي البيبان 2 على 50 وبين جدة الخياط على 60. زين. هذا البانيو عم. بانيو بيش. بانيو هذا على 80 80. هذا الغربي بيش عم. هذا الغربي على 60. جديد. جديد ما نستعمل بالكاتشب. هذا الغربي على 90. هذا عالي. العالي الله. على هاي بيش هاي؟ ذني على 45. 45. وذني؟ ذني على 30. 30. هذا ب 15. هذا ب 15 سعره. ايش قد تليفونك؟ تليفونك 0771 64 52 1 6. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ شلون مع الطبق 500. 500. هاي ب 500 وهاي ب 500؟ كله على 500، ذاك على 500. شمشة والبالة بربع، مبراشة والبالة بربع، مكسارة والبالة بربع، كله بربع سوينا، كله بربع سوينا، 4000 4000 4000، يا بلاش ويا بلاش، 4000 4000 4000، كله ربع كله ربع كله ربع، يلا بالا يلا بالا يلا بالا، شمشة والبالة بربع، خشوقة والبالة بربع، شمشة والبالة بربع، مبراشة والبالة بربع، مكسارة والبالة بربع، كله بربع سوينا. 10,000 مال تعزيله. هاي 500. هاي هناك كل انواع الدريلات، هاي الشحن وغيرها. شلونك؟ هاي ايش قد سعره؟ 10,000 ذني. زوج ب 15 على الفحص؟ هذا مو على الفحص بس ذني على الفحص، ذني بيش؟ على 20 واحد. شوفوا هاي السيارة على 100,000. كلش نظيفة.